السلام عليكم ناس العزاز متتبعي قناة حكايتي لك، نتمنى انكم تكونوا على خير وبخير. واليوم عندي لكم واحد la commande ديال واحد السيدة، حبيت نشاركها معاكم كاملة وتستافدوا. اللي مازال ما اشتركش معايا في القناة يشترك معايا ومرحبا بكم. ونبداو على بركة الله. عندنا هنا اول article هو هذا الصويك الصغيور اللي كيليق الناس اللي خدامين وكيبغوا يدوا الماكلة ديالهم للخدمة، اولا حتى الوليدات الصغار اللي كيدوا معاهم الغدا ديالهم كيليق ليهم. فيه هاد جوج بواطات وهنا بواطه صغيرة معاه المعلقة والفرشيطه ديالو، وحتى هاد جوج عويدات ديال الشينوا. مهم sac زوين هذا، شوفوا من الداخل كيفاش داير، يعني كيحافظ على الحرارة اولا البروديه اللي فيه الداخل. شوفوا البواطات كيف دايرين، راه كبارين شوية وفيهم ديك الفراقه. جوج بواطات كما كتشوفوا معايا في الصورة. الثمن ديالو 86 درهم، يعني ثمن جد مناسب وزوين وصغيور وانيق. عندنا هاد ال brosse ديال الماساج ديال الشعر، حتى هي زوينة، الثمن ديالها 12 درهم. عندنا هاد les pinceaux زوينين رائعين، كيجيو في هاد البوشه ديالهم كيف ما كتشوفوا معايا في الصورة، كاينين في الواقع 13 pinceaux زوينين، الشعر ديالهم مرطب ودايرين 27 درهم. كيجو هكا في هاد البوشه ديالهم كيف ما كتشوفوا في الصورة، دايرين 27 درهم، حتى هما زوينين. عندنا هنايا هاد البواطه ديال النضاضر، نشوفوا هاد البواطه ديال النضاضر. هاد البواطه كتهز 6 ديال النضارات، نحسبوهم هنايا 5 6، عندنا 6 فيهم اللوينات، يعني البنت حتى لا بغات تلبس كل لون كل نهار لون، كيجوها زوينين. والثمن ديالهم راه جد مناسب، يعني قولي 44 درهم. هاد البواطه كاملة ب 44 درهم، 6 بيهم، يعني هنايا كاينين اثمنه جد مناسبة. عاوتاني عندنا هاد المقيبطات ديال الشعر، هادو 4 ب 10 دراهم، فيهم اللوان. واجيو تشوفوا معايا هنايا اشنو كاين. كاين هاد الشعر طويل كيف ما كتشوفوا في الصورة، كاين في الواقع. انا تصدمت مني شفتو من الداخل كيفاش داير. شوفوا معايا نحلو لكم هنايا، شوفوا كيفاش كيبان طبيعي بحال ديالك. شفتوا ما يمكنش لي نحلو كامل، هنايا كيبان طبيعي وراه في الحجم اللي طلبت la cliente، طويل. عجبني بزاف انا هاد الشعر، اللي ما عندها شعر تسلفو من الشئين. ندوزو لهاد الكولونات اللي رائعين. هذا كولون على شكل ليبه مقطن من الداخل، الثمن ديالو 71 درهم، زوين سخون. ندوزو لهاد l'article، هادو des bonnets كيجو جوج بثمن 13 درهم، بجوجهم ب 13 درهم. هاد les bonnets زوينين كيف ما كتشوفوا في الصورة. كاين هاد ال beige، la cliente خدات هاد ال couleur زوين، الثمن ديالو 13 درهم بجوجهم. وخدات عاوتاني خداتو في ال noir بجوج ب 13 درهم، يعني زوينين، ثمن جد مناسب هنايا، كبار. المهم كي فيهم إلاستيك. ندوزو l'article الموالي، هو بيجاما فلوريس زوينة، فيها الصداف تقريبا نفس اللي في الصورة غير اللون اللي مبدل. دايرة 124 درهم، كميمات بالسروال ديالها بالجيب ديالها، كمامها طوال وزوينه حتى هي في هاد ال couleur. ديال هذا الفصل. هو هذا السروال ديالها نفس الزواقه. هذه taille M. مهم نجمعوها حتى نرجعوهم les plastiques ديالهم. هنا عندنا هاد الباندات الصغيورين ديال الشعر، الثوب ديالهم ساتان. هادو كيكومونديو البنات بزاف لانهم كيحافظوا على الشعر، ما كيخليوش يطيح، ثوبهم زوين. كتجي هاد ال pack فيها 10 والوينات متنوعين. وهاد الباكيه كاملة دايرة 13 درهم، فيها جميع الالوان و10 الباندات، وحتى الثوب ديالهم زوين، ما كيخليش الشعر، ما كينتفش الشعر نهائيا. ندوزو l'article الاخر، هو هاد اللبسه ديال ال sport اللي رائعة جدا، وحتى الثمن ديالها مناسب. هذا كولون ديالها ومعاها تريكو ديالها، توب زوين ديال الرياضة كيشرب العرق، رائعة هاد اللبسه. هاد اللبسه كاملة دايرة 115 درهم في SHEIN، كتجي على هاد الشكل، والكولون ديالها حتى هويا زوين كيف ما كتشوفوا في الصورة كتلبس. هادو خدات منهم السيدة جوج الالوان، خدات هاد اللويه اللي شفتو معايا وهاد اللون الصفر حتى هو رائع وكيبان في اللبسه زوين، بجوجهم كيبانوا زوينين في اللبسه، حتى هو بالكولون ديالو. يعني هاد اللبسات زوينين والثمن ديالهم مناسب جدا جدا، رائعين. حتى الثوب ديالهم ملي كنمسو qualité زوينة. هنا بقاو عندنا غير هاد les chemises de nuit كيف ما كتشوفوا في الصورة، بحال هكاك دايرة، يعني مشبكه من اللور وطويلة شوية. خدات هاد les deux couleurs، عندنا هنايا هاد الخضيضر زوين، شوف ساتان زوين، وفيه هاد الخيوطه هنايا، يعني مشبك من جهة الظهر. الثمن ديالهم 86 درهم الوحدة. هتشوفوا معايا اللون الثاني اللي بحالهم غير مختلفين في الالوان. هذا ال rose bébé زوين باردين والثوب زوين. وهنا سال الفيديو ديالنا، واللي مازال ما تابوناش في القناة يتابونا ويدير like على الفيديو. وشكرا.